السلام عليكم، اخباركم؟ من قناة كريزي جيمر معاكم. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، معانا حفري. تعال يا حفري تعال، اللي شفتوه في مقطع ال mini games لما دعسناه، لما سوينا فيه غدرات. هذا المنوب. هلا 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 بالمنوب. انا حلفتك اني بردها لكن ابيض. طبعا شباب، اليوم جبنا لكم نظرة العالمي، يعني هذا العالم مالي، يعني العب معاه مع الربع وكذا، يعني ما اسوي فيه سلاسل وكذا. طبعا هذا بيتي البطل، لا حد فكرني سويته في creative، والله العظيم اني سويته في ال survival عشان تأكيد يعني وكذا. طبعا شوف البيت فخامة وكذا وحركات، وفي ممرات سحرية، كل ممر سحري يوديك مكان، كل ممر سري يودي، أو ممر سحري، كل ممر سري يوديك في ممر يوديك للبيت، وممر يوديك للبيت، في ممر يوديك لل، يعني ممر يوديك لل spawner، وممر يوديك للكهف تحت، يعني تحت البيت. طبعا هذا ان النظر سويناه فوق وكذا حركات. ليش احسن سريع بزيادة؟ ما رضيت تصور بعد المقطع بي سي، ما رضيت بعد المقطع بنت بي سي. تمام okay. طبعا هذا تحت البيت. شوف عندنا قروي، هذا القروي حولناه هناك فوق. الحين برويكم هنا يعني المكان اللي حولنا فيه، عندنا diamond، عندنا هذا اللي حولنا فيه هذا الزومبي، الزومبي ال villager هذه استخدمناها في weakness potion في weakness وذا. هنا عندنا شوف ذا المكان سكرنا عشان الزومبي، عشان ال villager لا يروح هناك. لا تطول، لا تطول، عندك اللي بتوريني spawner بسرعة، تعال وريني اياه. okay تو خلينا ننزل نراوي الناس تو. طبعا هذا spawner skeleton، شوف spawner skeleton طف اخر الارض، اخر العالم. شوف كيف، والله انه ما عندنا حظ فيه، كان نرتب افضل من كذا. شوف كيف قريب. زين دقيقة هنا بس تمرغهم. هذا spawner village، skeleton. عندنا spawner زومبي، بنراوي هذا ال noob، قالوا يريد يشوفه. spawner خربان ترى، ابدا ما حلو، ابدا ما حلو، والله العظيم اني سويت كذا كذا. صح انا احتاج شمع، عندك شمع؟ عندك شمع؟ احتاج شمع. لا والله ما عندي. احتاج حل spawner، ما في. انت وينك انت؟ ليش انت ما تجي معاي؟ ليش؟ تعال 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 جنبي، تعال. قاعد اجيب لك، ادور لك عن شمعة. اريد torch. في 4 حبات اتذكر هناك. قاعد ادور انا في الشستات. اي هذا لقيته. طبعا سوينا هذه الحركة ال slime block عشان يعني ننزل بسرعة وكذا. تعال وينك؟ جيب جيب جيب. ترى سويت انه ما ينفع نتقاتل. 4 حبات بس لو سويت زيادة. انا بروح بشوف ال Nether شوي، بروح اشوف spawner، انا بروح ال Nether بعدين بجي spawner. وش بتسوي هناك؟ وش بتسوي؟ انت ترى ما عليك. طيب. طبعا هناك حولناه. هنا حولنا ال villager، الزومبي villager، حولناه ل villager ودفرناه تحت البيت. هنا طيب هنا عندنا شو اسمه ذاك، عندنا بطاطس. اوف ذا رابطنا ذاك صح. عندنا بطاطس وجزر حصلناها من spawner زومبي. الحين بنروح spawner زومبي. خلا شوف spawner زومبي قريب، حتى اني رحت اصلا عن طريق الكهف نفسه اللي رحت اللي هناك تحت البيت، بس يعني هذا شوية رحت قدام زيادة وكذا. هناك طبعا عندنا هناك قرية بنحاول نراويكم اياها اليوم. القرية يعني قرية بعيدة شوية، لكن يعني رحت لها المرة، كنت رحت لها المرة الماضية، كنت أحاول إني أحصل على زومبي villager، لكن للأسف ما حصلت. تعال نسوي ذا، نسوي هنا، أيوة وقف شوية، أيوة هنا حبة. وش صار فيك؟ مت مت مت. هو ترى أقولكم noob. Noob. طيب انا اوريك. ايش انا اوريك، انا اوريك ما تقدر تقتلني في العالم. انا خلنا ما ينفع ان player ضد player. ما راح تتزحلق. انا عندنا كلب والله فكرت قبل فار. ما فار فارعة وين فكرت. تجلس اجلس اهجد. هذا طبعا spawner المخيس اللي ابدا ما مرتب فيه شيء، بس كذا تعال انزل من فوق سوي. لا حول ولا قوة ما تسوي. اكشف يعيش حالة حب بعد ما اعطيته لحمة. يا ابوي كلها لحمة ترى، مع فرحان كذا لا قتلك تو انت وجهك. تعال انت وينك، وينك ما رجعت من النذر بعد ما قتلوك؟ الا لحظة لحظة، في spawn. Spawn. تعال شوف spawner، هذا ال spawner اللي كنت خبرتك عنه. بروح القرية بعد، بروح القرية، اروح القرية. طب بتطول حلقة اذا رحنا القرية. انت spawn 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 بس كذا 5 دقايق. انت شوي اوه طلعت لي بطاطس. كل بطاطس نية. وش ذا؟ Enderman؟ ايه والله فكرت Enderman. الزومبي الصغير هذا اسمه. زين انت تتحرك. اوف اوف اوف، اوف طلع ذا. وش طلعك، وش طلعك انت، وش طلعك، وش طلعك، وش طلعك يا وسخ، يا وسخ، يا وسخ، يا وسخ، بتقتلني يا وسخ. هذا ثاني واحد وسخ. وش انت هذا انت؟ يا ولد انت تقتل زومبي يا بنت، شو اسمه هذه؟ وش تريد level؟ بتجي معي القرية؟ ها؟ اوف عطاني حديد. من القرية اللي كلها حلقة كاملة كاملة كاملة. لما رحت النادي العصبي. مت؟ زي ما كتبوا انك مت. تبي صدق يعني؟ تبي صدق؟ ايوه. نقول في النادي رجعت على طول. ها؟ رجعت طلعت على طول مت. يعني ما وصلت النذر، ما رحت النذر، طلع رجعت من ذا؟ تعطيك ابي زيد، ابي زيد، ترى ما قاعد امشي. هو ده، هذا انت. هو. هو. ها؟ هو، هو، أبي زيد، ها؟ أبي زيد. خض يا وسخ، خض. ولا خذ هذا الزومبي اللي شبهك. وش ذا؟ ها وش ذا؟ وش ذا وي؟ معقولة creeper كذا؟ وش ذا؟ والله اني تعبت في البيت اقسم بالله، مسخرة من ذا. هلا اصحابك يمكن اللي دخلوا معانا عن الحالة لعنة، استغفر الله العظيم. زين اصحابك كيف مداهم انهم يجمعوا ذا؟ وش تقول؟ وش تقول؟ صوتك ما واضح، وش تقول انت يا؟ بكلمهم بشوف مين شو اسمه. البيت. وش المسخرة؟ جيب الخشب، جيب الخشب نصلح البيت. بس هذا اللي عندي فيه وايد. والله مسخرة، أنا حلفت ما بدخل حل مرة ثانية العالم مالي، والله العظيم إني أتعب فيه، لأنه إحنا سوينا invite only. وش ذا المسخرة؟ الله يقلع شكلك. بتكون أنت، والله بتكون أنت، أنا متأكد إنك أنت، أنت الوسخ، أنت ما حد غيرك. زين وش يضمن لي إنك ما أنت؟ تعال تعال تعال، ارمي الأغراض، ارمي الأغراض اللي عندك. اللي عندي هذا هذا وهذا. وين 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 وين؟ لحظة الزومبي والسيد هذا. بيته عند البيت. خليني شوي أتأكد. تعال تعال، والله كان في بارود، والله العظيم كان في بارود داخل البيت. وين راح البارود؟ وين راح البارود؟ والله كان في البودرة، وكان في مجموعة كبيرة من الساند، والله ما موجودة، والله ما موجودة، كان في اللي فوق والله العظيم. والله تكذب، والله كذاب، والله كذاب، والله انت، والله انت، والله العظيم انك انت. وينك وينك يا وسخ؟ تعال يا الوسخ، تعال يا الوسخ، تعال. يعني انت سويت حركة يا الوسخ؟ انت سويتها الكلب؟ انت ابلع، ابلع كك يا الكلب، ابلع كك. حص واحد. ذي الحركة انك بتندم عليها طول حياتك، وخر مرة تدخل معاي. صخ. ترى المقطع مصورة، المقطع من الألف إلى الياء. شوف الحين بنهي ذاك. ما راح تتنازله يعني. مصور وانت تحرق بيتي. والله انا تعبت فيه، حرام عليك، والله حرام عليك اني ما حاط نسخة ثانية. والله لو حطيت نسخة ثانية عارف انه بيصير نفس كذا، والله العظيم حاس يا اخي مسخرة. قد الحركة هذه بدخل معاك على الايج وارز. انت متعود تعطيني رئيس موديتر ولا اسمه هذاك؟ والله اني بنكب لك ام العالم. خلاص يعني صار عادي. انت لو طقطقت علي في وقتك والله العظيم لا اعطيك دليت، والله العظيم لا خافت عليك. اذا انت الحين بيت وش تبني في ذا؟ احنا اللي نسوي creative مرة ثانية عشان نرجعه. بس خلاص انا نعم انك رفعت ضغطي، والله رفعت ضغطي. بنجلس نجمع وايد اشياء، والحين ينفع تدخل معي العالم مرة ثانية. والله مسخرة، اقسم بالله العزيز اني تعبت فيه، والله العظيم تعبت فيه يوم كامل، اقسم بالله العزيز. لا تزعل، لا انزل غير. ها؟ ليش تاكل غير؟ عادي ما في شيء، طقطقت عليك المنزل بس شباب مثل ما انتم شايفين الحين هذا الوسخ حفري سوى لنا حركة، سوى لنا حركة وسخة، والله اني تعبان فيه، البيت تعبان فيه والله العظيم، نغم غم اقسم بالله مسخرة والله العظيم. يعني انتوا وش تستفيد بالله من ذي الحركة؟ ها؟ ارد لك حقة ال mini games، ارد لك. زين ال mini games ما كان شيء كبير ذاك، ما كان شيء كبير. والله كان شيء كبير، انا ما شفت حاجة. بس شباب هنا وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى ما تنسى ال like والاشتراك وكل ما هو لذيذ. مردودة مردودة يا يوسف، مردودة. مع السلامة.